السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. هنايا تتشوفوا هاد الشبكه ديال لي فخوي، هاد بانيي تاع لي فخوي اللي حيدت لها التحتاني ديالها، وغادي نحتاج منهم زوج. دابا غنوريكم غير وحده لان غادي ندير جوج ديال الاشكال ديال هاد ديال حامي الحلويات، الاول والثاني. اذا نبداو بالاول. الطريقه الاولى غادي ناخذوا هذا لو سيبور هذا ديال الفواكه، غادي نحيدو، غنصبغهم. غادي نصبغ هذا نتاع العلاقه اللي خديتها من وحده قديمه. غادي ناخذ هاد الصحون ديال البلاستيك اللي غادي ناخذ هاد الفيغاسودي، غادي نتقبو من الوسط. انا بغيت هادو ديال البلاستيك علاش؟ باش ندير لهم ديك العلاقه ديال الحديد اللي خديت من واحد العلاقه قديمه ديال بورسولين. خديتها وبغيت ندير فيها هذا الشكل هذا. اذا تقبتها من الوسط وغادي نلصق فيها غادي ناخذ، ما غنتقبهاش بزاف على حساب الفيس اللي غادي نفيسي بها ديك العلاقه. اذا غادي ناخذها وغادي نصوب، غنتقب الصحون بزوج وباش نعلق فيه ديك العلاقه. هنايا غادي نحاول ندير التقبه على حساب ديك الفيس اللي غادي ندير من التحت. وهنا خديت ديك السيبور التحتاني، هذيك القاعده اللي غيكون عليها تندير فيها الفيس. ما تيبانش بزاف لان الكاميرا كانت مقربه وانا ما رديت لهاش البال، ويدي تتبان مقربه بزاف ما تيبانش. اذا هنا تنفيسي حتى ديك الحديده اللي ديال العلاقه، علقت فيهم بزوج هاد الصحون بزوج على هاد الطريقه، فيسيتهم. دابا بقى لي انني غادي ندير الستراس، غادي ندور الجوانب وماشي لابد الشكل ديالو تيجي جا زوين هكا بلا ستراس، ولكن انا بغيت ندير له ديك الذهبي باش ملي تكون منزله تيبان ديك ستراس ذهبي على الجوانب ديال الصحون. تبعوا معايا الطريقه. هنا غادي ندير عاوتاني ستراس في الصحن الثاني اللي لتحت، هو اللي غادي ندير فيه عاوتاني ستراس، وغادي نكملو بنفس الطريقه اللي درت به الاول. وهكا نكونوا كملنا هاد حامل الحلويات المزدوج. هانتوما تشوفوا الشكل النهائي جا زوين وجا راقي. ودابا غادي ندوزو عاوتاني للثاني، البلاطو الثاني اللي غادي تشوفوا اللي غادي نصوب حتى هو حامل الحلويات. يلا معايا باش نشوفوا كيفاش غنديروا له. ودابا غادي ندوزو للبلاطو الثاني، هو هذا اللي تتشوفوا. غادي نحتاجوا له هاد التحتاني ديال هاد السله، هاد الباني افخوي ديال لي فخوي. غادي ناخذ له انا التحتاني ديالو. مع الاسف ملي مشيت نحلو تهرس له هذاك بون ديالو، هذاك التحتاني. غادي نصبغوه. ها هو صبغته باش ما نضيعش الوقت، صبغته على هذا الشكل. غادي ناخذ غطار ديال صحن ديال الزاج. هنايا هذيك باينه بزاف ديك الضربه لان البلاستيك منين هذا. باش ندرقها فكرت انني ندير لها هذا ديال الخشب، حتى هي صبغتها وغادي نلصقها من الفوق باش غادي ندرق ديك التهريسه ديال ديك الوسطاني ديال ديك التحتاني ديال السله. درت ديك لاكول اللي وريتكم، ومن بعد غادي ندير هذا ديال الشمع. غادي نحط هذه حتى هي صبغتها ديال الخشب، حتى هي صبغتها باش ندرق بها. جاتني هذه الفكره. اذا غادي ندير عاوتاني من الفوق هذا الساق اللي تنوريكم، تا هو تيلصق مزيان وتيتعاون ديال الشمع، لان هذا قلت لكم ما تلصقش دغيا، خصو الوقت. اذا تنتعاونوا بهذاك ديال الشمع بجوج بهم باش يلصقوا مزيان.
على هاد الطريقة غادي ندير لاكول، غندير مسدس الشمع على هاد الطريقة، ومن بعد غادي نلصق عليه هاد الصحن هذا اللي انتم تشوفوا دقيقي. على هاد الشكل غادي نلصقو. ها هو الشكل ديالو. ملي لصقتو تيعطي تيبان ديك الذهبي من التحت لانه هو شفاف، وهذا هو السر على ديك الشيء. درت هذيك ذهبي من التحت، وهذا هو. وديك الاخرى الاولى اللي درت لكم ديال الصحن الاول والثاني، المهم اللي درت لكم حتى هو درتو باش يبان ديك التحتاني ديالو. هادو الاعواد الخشبيه اللي كنت استعملتهم من قبل، دابا غادي نديرهم. درتهم المره اللي فاتت مربع، دابا غادي نديرهم دائري. والدائري خصو باش ما يبقاش قاصح، درتهم في الماء، فزقتهم، رطبتهم مزيان في الماء وصبغتهم. على انتم تشوفوا رجعوا لين، ما بقاش قاصح، رجع لين باش يساعدني في منين ندير الدوره هكا ديال الصحن. هنا غادي نبدا نلصق على هاد الطريقه من الجانب، من التحت ماشي من الفوق، من التحت على هاد الشكل. صافي. وهذه اخر الطرف اللي غادي يبقى بديك الفراغ. قطعت، خديت القياس ديالو اللي غادي يجي تما، وغادي نلصق غادي نلصق اخر قطعه هي هذه، نلصقها في الجوانب من الجانبين، وغادي نصوب على هذا الشكل. وهذا هو الشكل كيفاش جا زوين. وهنايا وريتكم انني انا ديك الملاقي اللي درت به الخشب مع الصحن، بغيت ندرقو باش ما يبقاش باين. درت له هاد ستخاس، وهذه غير زايد ستخاس، تقدروا تستغناو عليه، ما ديروش، ولا تعوضوا بحاجه اخرى. الا عندكم شي حاجه تعوضوا بها، قيطان ولا ستخاس واحد اخر، ماشي لابد هذا. المهم ولا تخليوه هكا حتى هكاك راه تيجي مزيان وتيجي راقي. اذا هكا غادي نستمر حتى غادي ندور هاد الستخاس على هاد الصحن كله من الجانب كله.
صافي ها هو اخر مرحله هي هذه ديال ستراس. اللي درت لصقته، تنحيد وتنلاقي مزيان على هذا الشكل، وهكا جا هذا الشكل ديالو، جا راقي وجا زوين وجا عطى واحد الجمال لهذا الصحن، ونقدروا نديروا فيه اي حاجه بغينا. وبالنسبه للالوان الا ما كنتوش بغيتوا الذهبي تقدروا ديروا الفضي حتى هو يجي زوين. وتيجي راقي. ونحطوا فيه المملحات، نحطوا فيه الدوزاتي الحلويات كيكه. المهم ها هو دا للتقديم وانتم ديروا ولا للديكور. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، تتمنى انه يكون عجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا الاعجاب. وبالنسبه للجدادات اللي تيبغيو الديكور ما يتردوش انهم يديروا اشتراك. ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، ونتلاقاو ان شاء الله مره اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.